سلام تعنا هبلي كم يتنحكم خبركم تملكتنا حاضرت زينات الساعات حزنا لكم قريبنا لنا لوام قبل كده عندما مساكم كتنحي أم محبرسب مسرت زجبر مدحنت عنا كحق أوف زجبؤ كفال حبرتسب كساب سلاسة مجابيت كل تشحن 10 شوعتن عام تمرت أبال بمخان تتقامنتو كرجاجز بيروت عنا تجري تقويعو محبرسب مسرت زجبر مدحنت عنا أب كل تشحن 9 عام تمرت ناب سلاسة 4 جزر ورداتن كل تمم حدار كتماتاتن بدمر ناب سلاسان شدشتن ورداتاتن كتماتاتن تجري تجافيحو شفان أفت مؤو سوسامي تاو بتصحو زنبرن تخون بتياب تجري استخايد عنا وكينات مخنيات وقاريت مصنحو بيروت عنا تجري أزخاخيرو أبزو حزقوان محبرسب مسرت زجبر مدحنت عنا نمجمار كاور حي تحساس كل تشحن 10 شوعتن عام تمرت جميرو كساب سلاسة لكاتيت كل تشحن 10 شوعتن عام تمرت أبالات نمفراين حبرتسب تتقامن مقبارن زخلو استفلالي سرحتي إنها تسرحو ممصوم زغلصه بيروت عنا تجري يكون مبر أب تجري زلو فጻጽمها مسكالوت كللات إثيوبيا تنጻጽር أزيو تحوت بمخانو كساب سلاسة مقابيت كل تشحن 10 شوعتن عام تمرت أبالات مفراي كنقصل أمر دا خمس تبصحه حبيرو ببركوز ركب أمرارحان بعلميان كله أب محبرسب مسرس جبرة مدحنت عنا حقوف زجبؤ كفال حبرت سبنا كساب سلاسة مجابيت كل تشحن 10 شوعتن عام تمرت أبال كخون بمجار تتقامنت حبرت سب كرجا قصدما بيروت عنا تجري تصاوعي تقريبو كان تصاب شويت ملالم حمام عصو مسحلوف سمونات تنጻጽር ከም ዝቀነሰ ቢሮ ጥዕና ትግራይ አፍሊጡ ክሳብ ሕዚ ኣብ 80 ወረዳታት ኣብ ዝተኻየደ ዳህሳስ ምስ ዝሓለፈ 44 ሰሙናት እንትነጻጽር ብ75 ሚእታው ከም ዝቀነሰ እቲ ቢሮ ገሊጹ ኣብዚ ሰሙን ኣብ 80 ወረዳታት ካብ ዝሓመሙ 4524 ምስ ዝሓለፈ ሰሙን እንትነጻጽር ብ2 ሚእታው እንኳን እንተወሰኸ ምስ ዝሓለፈ 9 ሰሙናት እንትነጻጽር ግና ብ2 ሚእታው ከም ዝቀነሰ እቲ ቢሮ ወሲኹ ሓቢሩ ሕዝውን ሕማም ዓሶ ብዘይተለመደ መልክዑ ኣብ ደጉዓ ከባቢታት ትግራይ ከይተረፈ ይረአ ከም ዘሎ ዝሓበረ ቢሮ ጥዕና ትግራይ ሕዝውን ሕብረተሰብ ንሕማም ዓሶ ካብ ዘቃልዑ ነገራት ዓርሱ ክሕሉ ዝእዘዘሉ መድሓኒት ሰሙያ ብዝህብዎ ሓበሬታ ክጥቀም ብተወሳኺ እውን ንምርባሕ ጣንጡ ምቹው ዝኾኑ ኩሎም ከባቢታት ክጸሪ ኩሎም ወገናት ምልክት ሕማም ዓሶ እንትረአዮም ብቕልጡፍ ናብ ትካል ጥዕና ቀሪቦም ተመርሚሮም ክሕከሙ ቢሮ ጥዕና የተሓሳስብ كابنا وصا زينا حزنا يوم تنسكر جوجلهوتي بقيح بحري USS هاري تورمان اتبهال مركب صعنت نفرتي كم زدقعو ابزوصو مغلصي حبيروم جوجل يمن اب قيح بحري ناب USS هاري تورمان 18 ميسايلات كم استكوسه زغلصه مربب حبريتا فرانس 24 ازدما نتا امريكا بعلته سنبت زكايدتو 53 يمناويان زقتله مدقعت نفرتي ملاش مخانون تغليصلو اتغجله نتا مركب نمጥቃዕ 18 ሚሳይላትን ሰብ አልቦ ነፈርትን ከም ዝተጠቀመ ኳን ተገለጸ ዝኾነ ይኹን ጉዳት ከም ዘየለ ፍራንስ 24 ጸብጽቦ አሜሪካ ነቲ ብሁቲ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ክሳብ ሕዚ ኣያረጋገጸቶን ወሃብ ቃል ሁቲ ኣብ ናይ ቴሌግራም ገጹ ወራር አሜሪካ ኣብ ልዕሊ ሃገርና ደው ንምባል እንገብሮ መጥቃዕትታት ክቅጽል ይኽብል ተሓኒሎ ምምሕዳር ትራምፕ ብወገኑ እትዕጡ ጉጅለ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ኣብ ልዕሊ መራኽብ ዝፍጽሞ መጥቃዕቲ دو كبل انت زيكيلو كبيد واقا كخفل مخانو افرارحو حبرات هاقرات ما قجله تقونا امريكا وطرخ قادر كابزخ التقبارات كوطوات حساسيبو فرانس 24 تصاريحو قابرك زابير قدامو كامز تصابصبو قدماي منستر عباي بريطانيا كير ستارمر اب زحابو مغلصي كيدان مراحت عالم ኩናት ዩክሬንን ሩሲያን ደው ንኽብል ጻዕርታት ከም ዝገብሩ ኣፍሊጦም እዚ ዝተባሃለ መራሕቲ ሃገራት ዓለም ዋዕላ ዓቃብ ሰላም ሓይሊ ንምውጣን ዝሓንጸጽዎ ውጥን ናብ ስርሒታዊ ምዕራፍ ኣብ ዝሰጋገረሉ ዘሎ እዋን እዩ ቀዳማይ ሚኒስትር ዓባይ ብሪታንያ ኬር ስታርመር ፕሬዚደንት ሩሲያ ቭላድሚር ፑቲን ኣብ መወዳእታ ናብ ማዕዲ ዘተ ሰላም ክመጽእ ክግደድ ይኽብሉ ምግላጾም ፍራንስ 24 ጸብጺቡ ካብዚ ብተወሳኺ ተኽሲ ደው ክብልን ኣብ ልዕሊ ሞስኮ ዝግበር ጸቕጢ ክቕጽሉን ከም ዘለዎም ንኣስታት 26 መራሕቲ
استفلاليا هاجرات أبزهابو مجلسي حبيروم نزدما بريزيدنت يوكرين فلاديمير زيلينسكي نسالاسا معلتات تصنح سمم عنا تخصدو موبال بمقبال دلاي سلام مخانو أرغاغيصلنا يخبلو غليصوم بخالو وغن دما بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين كدونغو يفتنالو دحر موبالم يخون امبر نابزا تخمص خغدد يخبلو قداماي مينستر بريطانيا كير ستارمر افليطومالو يبل فرانس 24 صريحو شويت ملالم كم تصبصبتلنا حصرت زيناتات زازيمنا زرزرنا بزنببلنا تسفاز كملسكم سلام